عليكم زفيرة كويسين باتيسري. مرحبا بكم اليوم avec une autre recette. ان شاء الله اليوم جبت لكم اون recette اللي دارت لو بوز في الانترنت اللي كاع عجبتهم. alors c'est elle s'appelle Despacito. alors Despacito اليوم ان شاء الله على طريقتي الخاصة ان شاء الله تعجبكم. نبداو بسم الله. عندي زوج حبات بيض، عندي غرفة كبيرة تاع كاكاو، عندي قرصة ملح، كاس معمر فارينة، نص كاس ديال السكر عادي، وعندي رباع تاع الماء سخون. واليوم ان شاء الله قلت طريقتي الخاصه باسكو حندير كابوتشينو كيما هذا راهي موجوده في الاسواق الجزائريه. وعندي تاني هنا خميره نواره مع نص تاع نسكافيه. قلت عندي الوغ هنايا 2 œufs, une grosse cuillère à cacao, une pincée de sel, un verre de farine, un demi-verre de sucre normal, un quart de verre d'eau chaude, plus j'ai un sachet plein de cappuccino, j'ai aussi un Nescafé et aussi une levure, un paquet de levure chimique. Voilà. يلا نبداو بسم الله. عندي تاني زوج حبات بيض تاوعي نعم هنايا بسم الله. عندي عاد لو سكر ديالي، عندي لا بانسي سال ديالي. الوغ انا خممت في هاد لا وسط، قلت للمبتدئات على باز ما درتش اون جينواز. j'ai préparé, je préfère plutôt j'ai préparé ce gâteau et il est très facile للمبتدئات تاعنا pardon pour les débutantes. Oui, il est très bon et très facile. Alors, je commence à fouetter d'abord les jambes de diabète. Le blanc, juste un petit peu. Voilà. نزيد قط ربع تاع الكاس ديالي. فوالا نحط بس ان تي بو هكذا، نقيس اون كويير تاع نحطها هنايا. فوالا اون كويير ا سوب. ديجا سا سون بون، عطاني هنا ان بون غو. on va nous donner نحط aussi نحط المواد الجافة. بسم الله. نزيد الكويير ديالي، اون كويير سوب بلان هكذا. ونزيد الخميرة ديالي، قلت ان باكيه. Il faut toujours tamiser, toujours نسيرو الجسم ديالنا. هذه هي لا روسيت ما فيها والو. هنا دوكا كملنا لو بسكويت très facile. Revenons bien sûr le moule تاعنا. alors قلت انا خيرت هاد لو كادر تاعنا هدايا تاع اون فلور ولا. alors اللي عندكم نتوما بيان سور في البيت مش لازم يعني تديروا لو كادر كيما حنوازي. عندي اللي عندها ان شاء الله دير لو با. قلت هاد لو بابي هذا الومنيوم دابور باش ما يروحلاش كاع لي باغوا لا بات تاعي، وزدت لو بابي كويسون. هذه لازم ما فو جامي طيبوا لا بات في البابي هذا، سي فوالا سي ديكونسيي. alors اللي ما عندهاش لو كادر تقدر تواسي فيه هدايا كيما راكم تشوفوا. دير لو غاتو لو بسكويت تاعها، لو سيرو، ابري لا كريم اللي حنوجدوها ان شاء الله. البسكويت تاعنا راهو طاب نحيو هذا راكم تشوفوا اون سيري اون جينواز تري فاسيل تري موالو ساهل. نحيو دابا هدايا هذا سي بروب. تشوفوا باش تشوفوا لا تكستور تاع لو غاتو تاعنا كيفاش جا.
انا دوك نديرو دوك هكذايا نحيلكم تشوفوا من بعد نواسو جو في فيرسي لو سيرو فوالا سي جولي نحو بيان هدايا ماشي بعقل قلت لكم يفو ميتر لو بابي كليسون باسكو ماشي مليح ديرو ديريكتومون على هذاك باسكو ماشي مليح نحو كاع هذا نحو دوسمون هنايا في لاكاسرول ديالي حنوجدو لاصوص ديالنا. انا واش عندي نص حليب بسم الله، عندي هذا نص تاعي تانيك تاع الماء. انا ندير قص واش ندير قص لو غاتو تاعي بيان سور قلت لكم كابوتشينو في لاصوص وفي البسكويت اون كويير كبيره راهي كفاتني ومام طون تقدروا تخدموا به بور لا بروشين فوا. ونزيد هنايا اون كويير كبيره هكذايا اتارتيني شوكولا تارتيني ودوكا هذا كاع نواسوهم فوق النار. فوالا كيما كنتو تشوفوا لاصوص ديالي الدوبل شويه هذاك لو شوكولا لازم يدوب لنا كامل تطلنا شويه برك نطفو عليها. مي اسكو جو فولي دير اللي ما عندهاش لو شوكولا تارتيني ماهيش تقدر دير لا بودر دو شوكولا معناتها هذيك شوكولا تاع الحليب. انا هنا كيما راكم تشوفوا عندي لو شوكولا ديالي انا اخترت شوكولا كراميل باسكو يتناسب مع الكابوتشينو تاعنا. الوغ واش حنواسي بيان سور كل وحده قيس الوزن تاعها لي واش نتاع بسم الله توجور باش نوجدو لا كاناش تاعنا لازم نقسموها الفو با تخلوها هكذاكا وفو لا كوبي كاع هكذايا هكذا وندير نص اون تابلات كبيره سيتو تكفينا بسم الله. فوالا كيما كتشوفوها راني درت لا مواسي فوالا ندير الوغ لا كاناش تاعي ماناش حنديرها لا كريم فريش. انا سهلت الامر حندير ما سخون هنا ماشي تقولوا زعما تخافوا كش ما يصرا ما يصرا والو. دوك هنايا عندي لو شوكولا كيما راكم تشوفوا الماء سخون تاعي يتغلى وندير وعندي كيما هذا اللي راهو تباعو في الاسواق نسكافيه نرميها كامل هنا جو اروماتيزي ما كاناش نسكافيه تاعنا. فوالا دوك هنا الماء تاعي راهو سخن بسم الله. فوالا نرمو دوسمون سور لو شوكولا تاعي بسم الله. فوالا هكذايا ونبدا نحركو غير بلاصه. فوالا فو با تخافوا الماء هذه تقولوا تجبد لنا ما تجبد ما والو تجبد شويه ومن بعد تعاود تولي نورمال. حتى تولي نورمال هكذايا. الوغ نكمل نحركو هذه حتى تولي اون كريم. انا بعد ما ذوبتها كيما راكم تشوفوا نغطي عليها ونحطها في الريفريجيراتور ولا في الفريجيدير نحطها ساعه ساعتين تجبد شويه باش نديرو لا كريم تاعنا. كي وجدنا لا غاناش تاعنا ودرنا لو بسكويت تاعنا راهو يطيب دوكا حنطلعوا لا موس باش تجينا اون بال موس. لازمنا لا شونتي تاعنا عندي العباره هنا تاع الكاس هذايا كيما راكم تشوفوا عندي كاس ونص حليب يكون بارد ان فيغ دمي دو لي فروا. عندي وسي هنايا كاس بودر شونتيي عندي كاس ونص بسم الله. الوغ لازم يكون بارد il faut qu'il soit bien froid باش تطلع لنا une belle texture تاع لا شونتي ديالنا. فوالا بيان سور نكملو une cuillère à soupe bien pleine تاع كابوتشينو تاعنا يجينا هذاك لو غو. نزيد une cuillère à tartine ديالي هادو يفو با ننساوها تجينا هكذايا ان شاء الله اون بال موس. نحطوها كاع هكذايا دوكا نطلعو مليح كي تولي كوم الموس نحبسو. لو بسكويت تاعنا هاو هنايا انا جيدي مولي حطيتو دون اون اسيت بروبر كيما هكذايا. ها هي لا كريم تاعي
اللي واسيتها قلت لا غاناش تاعنا خلوها تبرد بيان. انا نقول لكم ونعاود لكم باش تطلع لكم من تكستور دو موس. هاكو تشوفوا لا موسيك كيفاش خرجت لنا. دوكا نحطها كامل هنا دوسمون توجور من الوسط باش ما ندوش معنا حتى داك لو بسكوي. ونسقموها كامل كاع لي باغوا معناتها كاع منا هادوما. واللي ما عندهاش قلت لو مول هذاك ما يا با بروبليم دير فلور سي لا ميم شوز تسقمها كامل. ولا ديكوراسيون كيما تحب هي ولا لا ديكوراسيون تاع ديسباسيتو اوريجينال هذيك يولي ليكم. نكمل كاع هذا ونولو لا ديكور تاعنا. الكاتو تاعي كيما راكم تشوفوا راه واجد. انا حطيته في لا كونجيلاسيون بوندون 2 اور معناتها حطيته ساعتين في الكونجيلاتور باش يكون لا تكستور تاعنا شابه وجامده. نحيت لو كادر ديالي فوالا باش نشوفوا لا فاصون تاعنا لا فاساد تاع لا كريم. نشوفوا سي لا تكستور تاع لو غاتو تاعنا لو بسكوي. اي فوالا اللي عجبو سو غاتو ولا مي ريسيت ان شاء الله يدير j'aime et merci à la prochaine recette Inch'Allah merci.